السلام عليكم، عاملين ايه النهارده؟ عندنا يا استاذ يوسف، عامل ايه يا يوسف؟ الحمد لله. الساعة 3 يا يوسف ولسه ما عملناش أي حاجة. 3 ما عملناش حاجة بشيلن، والله ما عملنا أي حاجة. مش عايزين بصل النهارده. انت عايز بصل النهارده يا صدفه؟ شيل البصل، كبر لحمه 10 كده صغيره. انت عايز صغيره يا عم؟ ايه يا عم؟ ما قطعش صغيره قوي كده. ما بتكش يا محمود، مش هنعمل شاورما احنا؟ هنعمل شاورما، خليها كده كده. بص كده، مش كده كده. حطها زي ما هي يا محمود، انت هتفشخها كده. كبر يا محمود. ايوه، ما تبقاش صغيره قوي كده. انا عايزها قطعها صغير، قطعها صغير خالص. ايوه، انا هعمل شاورما. انا قلت كتاكيت هتاكل. طب انت عايزه بصل؟ ايوه. قد ايه؟ أشهد يا حبيبي. أنا وديتي على هلا القمر يدي. الله الله. كده
التفاحه يا ورا. بلاش. طب هي مش فاهمه. خد معلقه صغيره تكسرها. انا مش ذنب انا. هتقول لي معلقه صغيره عشان البنطلون ما يبش. اهلا اهلا. دي كلها لحم. اهلا. دي كلها زفارة. ما شاء الله. حبيبتي يا لحمه ما تتكلمش خالص تبقى انت تتكلم ليه انت متاخر لنا يا عم معلش ولا دوم ده ولا الكمون ولا جايب كركم وكاري كركم وكاري يا ابن ال ايه يعني يا سيدي بكيت خلص يا محمود صورتها وهي بتقول لك يا خرتيت هاي Thank you.
شوربه لحمه. عايز شوربه يا ماما؟ انا ما اخدش الفرنس ده.